مرحبا جماعة، كيفكم؟ مو أنا خلاص قلت لكم إنه خلاص يعني أيام خلاص حصير يعني صور يومياتي يا جماعة، وين طلعت وين رحت. هلا حفرجيكم يعني هاي حارتنا نحن هون، يعني مو حارتنا تقريبا، رح نفرجيكم، بشارككم يومياتي وين بروح وين بجي إن شاء الله اليوم إن شاء الله. وأنا ليكو هذا وين، شوفوا. جماعة نحن هون رايحة على بيتنا الأولاني القديم. ايه سموا هلا صدفين، شوفوا هي الصدفة الأولى، النوع المفضل. في نوعين، شوفوا في أكثر من أنواع يعني يا جماعة. هيا معنا، هيا معنا، هيا معنا. هيا هيا أصدقاء. شوفوا يا جماعة الرمل ما أحلى. هو ليك كيف تقطع. شوفوا يا جماعة كيف تقطع الرمل. لك لمسة واحدة ما شاء الله. طيب يا جماعة كأنه بر. نكتب بالجنة، نكتب بالجنة. كأنه بر يا جماعة. ارتفع لفوق ما بعرف كيف. طيب ما بصوري هاي. طيب يا جماعة بيرتفع لفوق، المفروض هو ينزل. صح. حتى بالجهة الثانية كأنه بر. جد يا جماعة شيء كثير غريب. شوف شوف رح يرتفع لفوق، ليكو رح يرتفع بدل ما ينزل، ما بعرف. أنا ماما أنا. قربنا نوصل على بيتنا الأولاني القديم. هيا معا. لقينا؟ يا جماعة كأنه، جماعة كأنه عم نفوت بغابة. طيب يا جماعة هاي صبا شايفينها؟